معكم خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. بون الفيديو تاع اليوم على بعجينه وحده غادي نديرو زوج تاع لي موديل تاع الكاطو. دونك شوكولا تبعوني دوك تشوفوا كل واحد وطبع وكل واحد ولا فاخس تاعه، بصح لزوج بنان وشابين بالبزاف. دونك واقتصاديين تاني، مكاش اللي تقولي ما عنديش هادو الصوالح. دونك غندير لنا 250 غرام تاع دهان مع زوج حبات بيض، نص طلاعه كاس. تبعوني على الكاس مكاش اللي ما عندهاش داك. بون كاس زيت صاي، وكاس اللي عبرنا به الزيت غادي نعبروا به السكر كلاصي، فهمتوا؟ دونك شي تشوفوا الله يخليكم كالي دي فوا غادي تقولي بلي لاباط جات شويه صامطه ولا نورمال ماشي الاخر. دونك انا ما نبغيش ندير بزاف سكر باسكو على سورتو في لي صابلي هكا تاع الشوكولا ولا كسم حاجه اللي تكون حلوه بزاف ولا كلاصاج هكا، ما نبغيش نكثر السكر باش كي تاكلوا تجينا نيشان في اللوغوم، ما تجيش حلوه بزاف وما تجيش صامته بزاف. دونك تابعوني كيما قلنا 250 غرام تاع دهان، زوج حبات بيض، نص طلاعه، كاس سكر، كاس زيت، وعندنا كاكاو على حسب ما بغيتو واللي بغيتو القهوي بغيتو الكحل كيما تبغوا. وغادي نديرو اغون بخاليني فوالا، كاش اللي ما يعرفهاش هي الدوزه بديمي كل واحد وكيش يعمل. بون لي موكا هادو بالفرينه. نسيت ما قلتلكمش حاجه واحده اخرى، نديرو زوج مغارف حتى 3 هكا. شوفوا لا يبغى عندكم كاوكاو مقلي ومطحون ديروه، لا عندكم جنجلان ديروه، لا عندكم كما نقولوا ميلونج تاع مكسرات شويه سكر كاع شويه صراحه كاع لا عندكم هادو نورمال طيقوا تاني ديروهم تقلوهم وتطحنوهم وديروهم. دونك غادي يعطيكم بنه شابه. واللي ما عندهش كاع هادو الصوالح دير حلوه الدرك. شوفوا لي غوصه تاعي ساهلين ماشي زعما صعب بزاف. دونك اللي تبغى تتعلم غير تحط راسها صح. دونك تبعوني تكون خلط كاع هاد الصوالح ونعاود نوريكم. دونك فوالا خواتاتي راني عجنت لاباط لميتها نورمال ها ما تجي قاصحه ما تجي طريه. دونك غادي نحلها وغادي نطبعوها بهذا الطابع قلب هذه. من بعدين نوريكم لا فينيسيون كي داير. شيرات باينه بلا ما نقعد نطول في الفيديو، راكم كتعرفوا تحلوا كيما مداري قلت لكم ما تحلوش غليظ وما تحلوش رقيق. نحل نطبع نطيب ومن بعدين نوريكم كيش غادي نديرو صحيح. فوالا شيرات الصابلي راه طاب وبرد. دونك غادي نسقو الشوكولا طارتيني. ايوا قلتلكم غادي نديرو وحده بالشوكولا طارتيني وواحده غادي نطلعوها بكريمه الزبده بيضو الشوكولا البيض. فوالا نديرو كونتيتي شابه بشويه ونديروه يبرد. شتو درك الحمان وكاع غادي يغبن ما يشدناش. بيها نديروه يبرد باش كي نقلاصو تجينا خدمه سهله ومقيه. اليوم راني نشوف روحي فريمون عيانه ما على باليش علاش. هايسي ما نقطعلكمش ونشوف. ديروا كونتيتي شابه باش تستبنوا مش عاد تمسحوا. شيت والله هذا الصابلي فريمون يجي شباب. دونك نتمنى تجربوه ديروا لي تعليقاتكم. راني نعطيكم وصفات اقتصاديه ما الديكور تاع الشباب زعما تكون وحده هكا بغيت تديه للعرس ولا يجيها شباب عرس تاع خوها هكا ولا حماها سبحان الله يجي شباب.
بون شيرات انا غادي نكمل هذا، نكتب هذا هنا. ايوا شيرات نكمل هذا. تكون الوصف، شوفوا الوصفه تاع كريمه الزبده بذوق الشوكولا البيضاء تكون نقولكم كي ديروا 100 غرام، باسكو ديجا انني موجدتها من قبل. ديري 100 غرام تاع دهان مع 100 غرام تاع سكر غلاسي، طلعيهم غايه بالباتور حتى اللي تولي لا كريم او تاعكم بيضه. دونك يوم بعديها تذوبوا 100 غرام ولا 50 غرام 50 غرام تاع شوكولا بيضاء، ولا اللي عندها شوكولا طاختيني تاني بيضاء نورمال طيب ديرها. بون قلنا 100 غرام ذوبيها تخليها تبرد، كي تشوفيها بدات تثقل هي خلطيها مع كريمه الزبده وزيدي ضربي شويه تجيكم سليمه بنتها شابه بزاف. والديكور ديجا انا خدمته من قبل، هي بعديها نوريلكم خاطر جاي الديكور نوريه لكم كيش نخدموا الكوستيم والكشغل لاغوب تاع العروس بلا باتا سكر تاع بس. شوف انا هادمي كانت عندي هاد لا كوموند ديجا كنت وجدتهم من قبل. دونك فوالا الشيرات راه برد قد بروحه صابلي راني نكلاصي فيه. انا هذه هي الطريقه تاعي اللي نكلاصي بها تجيني سهله فيها شويه خدمه الشيكولا كاع تجي موسه انا نجي فصح. بون كيما قلت لكم الشيرات انا هذه هي الطريقه تاعي اللي نكلاصي. فوالا الشيرات خواتاتي هاولا صابلي تاع العريس والعروسه. دونك راني نقرا فيه نشف نكملو نقيه وندير له بايون ليمونتير ونديرو في لي دونتيل وتشوفوا في البلا. دونك شيرات الله يرضى عليكم ما تنسوش جيم وابوني باش نوريلكم الجديد. دونك دوك شوفوا الشيرات غادي بالك تقولوا لي علاه ما درتيناش على ما كتمتيناش حبه باش تشوفوا كي جا. دونك غادي نقول لكم ديروها في بالكم بلي انايا كيما تشوفوني ما قسمتلكمش الحبه تاع الكاطو ماشي زعما انا ما بغيت ولا قاصح ولا حاجه، لا باسكو كاينه كونتيتي كما نقولوا كميه محدوده فهمتوا. دونك قعدوا معايا دوك نزيدو نكملوا ونشوفوا لا ديكوراسيون مع لا فينيسيون تاع اللي كينقول. دونك فوالا لا فينيسيون حبايبي كي خرجت الصابليط تاع العريس والعروسه. دونك جيسبر يعجبكم كامل. دونك ما تنساوش ديروا لي جيم وابوني لاشين باش يوصلكم الجديد. تهلاو في رواحكم.